سلام، مرحبا بكم في notre chaîne YouTube NZ Inspiration dans une nouvelle vidéo. اذا كنتي اول مرة تشاهدي القناة، ما تنسيش ديري لي اشتراك، تفعلي زر الجرس، تخلي لي commentaire وتخلي لي j'aime على la vidéo. اذا كنتي déjà abonnée عندي، ما تنسيش تخلي لي j'aime و commentaire وتبارطاجي la chaîne مع صحاباتك. La routine تاع اليوم بدات directement من la chambre كيما العاده. Donc اول حاجة نديرها نخمل la chambre تاعي هكا باش ما نعاودش نولي نرقد وما يحكمنيش تفنين. Donc الحاجة الاولى نديرها هي la chambre. كيما راكم تشوفوا هنا، la table de nuit تما راهي مدنية شوية parce que كاين la prise حقيتها من هذاك ال côté، ce qui fait دنيت la table de nuit، mais دوك نعاود نرجعها. ليتيسي هنايا راهي راقده، مازال ما ناضتش. موراها juste رحت directement للكوزينه. Voilà، كانوا عندي شوية ماعن في السلة، donc لازم نفرغهم. Pardon، كانت قعدت لي la cocotte هذيك البارح من العشاء، وهذوك شوية ماعنات، كاس ومغرف لا محطوطين، نغسلهم. Donc نفرغ la table، نحب الدنيا كل حاجة في بلاصتها نقية. Voilà، ونفرس ال potager ومن بعد نجوز لحاجة واحدة اخرى. هكا كي تكون الدنيا نقية ما يجينيكش واحد على غيله، ما رانيش رايحة نحشم ولا نتبهدل. Voilà، دوك les épices كنت شريتهم لازم نفرغهم تاني. ومن بعد juste موراها juste la chambre تاع ليتيسيا. شوفوا، انا حالتي نقية genre ما نسيقش دائما وما نجوش l'aspirateur دائما. هنا كانت نقيه، جوزت balai خفيف برك. وهنايا البنات جيت نحكي لكم على la lessive اللي نيتيليزيها في غسيل الحوايج. Voilà، donc concernant حوايج ليتيسيا، راني نغسلهم بهذا بينغو machine تاع les bébés ب savon Marseille، ريحته grave هايلة وحنين على la peau، ما يديرش l'allergie. Voilà، ويبروتيجي très bien les vêtements تاع ال bébé. Donc فيه 1 لتر يديرلك 10 lavages. Le prix تاعو normalement 40 000 ولا. Sinon حوايج وحوايج المسيو ولا كاد enfin قش الدار et tout، نغسلهم بينغو الكبير ولا l'adoucissant اللي نوتيليزي هذا اودوريس. Voilà، كانوا يلحقوني بزاف اسئله، donc راني ريبونديت لكم. ومن بعد الحوايج بعد ما كنت اللي غسلتهم ونشفوا، juste نطويهم. انا كانوا عندي حوايج ليتيسيا beaucoup plus، donc طويتهم كيما راكم تشوفوا، راني نطوي معاكم. Sinon نتوما قولوا لي، تغسلوا دائما حوايج les bébés ولا تخلوهم يتلموا ولا كيفاش ديروا؟ ومن بعد نخبيهم. Donc كيما الحوايج تاع الداخل، donc كيما قلت لكم، حوايج تاع الداخل كيما les tricots de trucs demi-manches، هذوك les bodies manches longues، هادو كامل نديرهم هنا في ال tiroir، نستفهم. ندير les tricots بوحدهم، ومن بعد في الوسط ندير demi-manches، وفي الطرف ندير les bodies manches longues، les pantalons et tout. هادوك les pantins كامل نديرهم في ال tiroir. Les chaussettes و les chaussures و les bas كيف كيف نديرهم في ال tiroir تاع l'armoire. Voilà، هاد الصباط toujours نديرو هادوك les sachets مور ما تلبسو باش نوقفو، parce que جاي شوية خفيف، donc باش ما يتكسر لهاش. Voilà، ومن بعد ال tiroir هذا تاع la table à langer، دايرة فيه tout ce qui est bavoir، bandeau، bonnet، les serre-têtes، les pinces، هادوك enfin عفايس des accessoires. Voilà، كيما راكم تشوفوا، هادو les serre-têtes تاع ميني ماوس تاع Christmas. Voilà، وهنايا في la penderie donc نخلي نعلق لها les tenues de sortie تاعها. Sinon اذا راكم حابين ندير لكم room tour في تاع la chambre تاع ليتيسيا، قولوا لي في les commentaires، ندير لكم avec un très grand plaisir، نوري لكم la chambre تاعها، وين كومونديتها، كيفاش ديكوريتها et tout. موراها directement دزت للفطور. الفطور كان جاب لي سردين، heureusement ما كثرليش منه بزاف، parce que شوفوا non seulement حنا ما ناكلوش، وزيد كبير ماشي هذاك صغير، donc لاتشا ما عجبنيش بزاف. انا في الدرسه باش ندير الثوم، فلفل عكري، tomate conserve، فلفل كحل والكمون والملح bien sûr، وندخل الدرسه مليح مليح في هذاك السردين بعد ما نكون bien sûr نقيتو وشللتو. انا هذه la façon تاعي في الدرسه، اللي عندها une autre façon تقولها لي. Donc ندخل مليح الدرسه في السردين، ندخلها ونعاود نولي لكم. Voilà، هنا بعد ما كنت دخلتها نخليه يريح، يشرب مليح هذيك الدرسه تاعو، ومن بعد نجوز نرمدو في الفرينه. هنا كنت بدلت لبس حاجة manches longues، parce que يديا في la partie الاولى كانوا يبانو بزاف. Donc voilà، نرمدو في الفرينه. يعني الطريقة هذه كامل تعرفوها وكامل ديروها، donc juste حبيت نبارطاجيها معاكم. ونقليه. انا السردين هذا كنت اكومبانيتو مع بابا غنوج ولا متبل باذنجان، كل واحد كيفاش يحب يعيط له. Donc يجي بزاف grave بنين. Donc باش دير، حكم باذنجان، نقشرو، نقطعو des dés. ونديرو يفور. Voilà، هنا كنت حطيته يفور هكا. بعد ما فار مليح نحطو في طبسي ونفرغو pardon، نعبزو غير بالفرشيطه. مور ما نعبزو نجي ندير له الملح، فلفل كحل، سنينه الثوم، مايونيز، la moutarde و yaourt nature. Voilà، وندخل هاد المكونات كامل في بعضها كيما هكا كيما راكم تشوفوا. Et voilà كيفاش يجينا، يجي بزاف هايل. تاكومبانيوه مع les grillades تاعكم، مع en fait تاكومبانيوه مع كلش. ومن بعد هنا نقلي السردين ديالي. وندوزو طريقه التقديم directement، يعني حاجة بسيطة. كنت اكومبانيتو مع الروز، هنا كنت درتو للفطور مع الروز، بابا غنوج، سردين هذاك قلت لكم، و les fruits. وكل نهار ونهارو وبركتو. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. ما تنساوش تخلوا لي j'aime و commentaire وتبارطاجيو la vidéo مع صحاباتكم هكا باش تكبر لمتنا وتكبر عائلتنا، وتروحوا تابونيوني في ال compte انستغرام اللي نخليه لكم في صندوق الوصف.